السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم حبابي في القناة ديالي، قناة سلطانة الحلويات. معكم أيمن. خلاص راكم تعرفتوا عليا، واللي ما يعرفنيش انا نقدم وصفات تاع حلويات، تاع طبخ، تاع باتيسري، حلويات عصريه. اليوم جيتكم بواحد الوصفه اللي هي كما يقولوا سهل ممتنع. هي سهله بزاف، وميم طون كاين بزاف اللي ما ينجحوش فيها، اللي هو البسكوي رولي. اليوم جبته لكم بابسط طريقه، به اللي ما عندهاش ميزان واللي ما ينجح لهاش نعطيها كامل لي زاستوس باش ينجح لها البسكوي رولي. كما يقولوا البسكوي رولي، انايا هذه الخبره تاعي تاع سنين كما يقولوا في المطبخ. اكتشفت بزاف حوايج ينجحوا، حوايج يفسدوا. دوك نشارك معكم هاد الاشياء هادو. نبدا بسم الله على بركه الله، نهضروا على المقادير. هنايا انا عندي سنيوه شويه كبيره كتشوفوا فيها يمنا، حندير 6 بيضات، وعندي حنهضروا اليوم بالملعقه بالمغرف، باسكو قلت لكم الميزان نقدر نعطيكم ميزان، بصح كاين بزاف ما عندهمش ميزان. انا اليوم قررت نديرو لكم بالمغرفه، باش اللي ما عندهاش ميزان تقدر ديروه عادي. انا هنا 6 بيضات درجه حراره الغرفه، 6 مغارف كبار تاع فرينه، و6 مغارف سكر ماء، و6 مغارف زيت ما يكونوش معمرين مليح. شفتوا كيفاه سهل؟ كل حبه بيض عندها مغرف سكر، وعندها مغرف كبيره تاع فرينه، ومغرف تاع زيت. انا هنا درت الزيت لاخاطش اكتشفنا مع الوقت بلي البسكوي رولي الزيت يعطيه طراوه وما يجيش ناشف، الماكله ما يجيش ناشف. ما نسحقوش نبيبيوه من بعد ولا نشربوه باش يجينا طري هكا. بالزيت يعطينا سهوله باش يتلوى، وفي نفس الوقت يعطينا طراوه ويعطينا بنه. وعندنا شويه تاع خميره عندنا راس المغرف هكا ولا مغرف قهوه صغيره. عندنا رشه تاع ملح ولافاني، بيان سور لافاني انا راني دايرتها هنايا، راني درتها مع الفرينه. وثاني كاين مغرف كبير تاع مايزينا راني زيدته مع الفرينه. 6 حبات بيض، 6 مغارف فرينه، 6 مغارف سكر، و6 مغارف زيت، ومغرف كبير تاع مايزينا راني زيدته. مغرف كبير تاع مايزينا حتى 2 مغارف الا عندكم. انا هنا راني داير مغرف كبير خلطته مع الاخر. ودوك ان شاء الله نبداو الوصفه مع بعض باش تنجح لنا الوصفه هذه. هنايا عندي رشه هذيك تاع الملح حنديرها مع الفرينه باش تنجح لنا الوصفه هذه، وتكونوا ضامنين باش تنجح لكم. فصلوا الصفر على البياض. انا دوك نبدا نفصل، ولازم البول تاعكم يكون نقي، تكونوا متاكدين بلي ما فيه والو، حتى قطره تاع ما يكون ناشف باش البياض يطلع لكم مليح. بسم الله. انا هنا فصلت الصفر على البياض، هاو البياض، وهنايا هاو الصفر. دوك البياض تاع البيض واش لازم باش يطلع؟ لازم له رشه تاع الملح. ودوك نبدا كي نبدا نطلع الباتور، نبدا ندير السكر شويه شويه دوك تشوفوني. بسم الله. نبدا نطلع كيما كتشوفوا. والمغرف تاع السكر كي كيلو هاك يكون معمر مليح هكا بومبي.
هنا نكمل الكميه تاع السكر بالعقل حتى تولي لي ميرانغ شاده شويه روحها، ونعاود نولي لكم. راني طلعت البلون، شوفوا كيفاش طلعته. دوك نروح نزيد الصفر. بسم الله بسم الله. نزيد نضرب شويه ماشي بزاف. بسم الله. هنا هاي لاموس اللي تغسلت عليها، هذا هو السر اللي يخلي البسكويت تاعكم يجيكم من بعد يجيكم خفيف. ملازمش هاد لاموس اللي خدمتوها طيحوها. هنايا دوكا قلت لكم هذا من سر من الاسرار، لازم قد ما طلعتوها هكا يجيكم مليح. وكي تدخلوا الفرينه ما لازمش تخسروا واش خدمتوا في الاول. هذا هو ثاني سر من الاسرار، لازم تهبطوا ديروا الفرينه غير بالعقل. كيما هنايا 1 2 3. هنايا واش ندير؟ نحكم شويه خميره على راس المغرف هكذا، وندير معناتها مغرف تاع قهوه، حوالي مغرف تاع قهوه، ونبدا ندخل. شوفوا كيفاه غير بسياسه. ها والمغرف تاع المايزينا 7 مغارف فرينه. مغرف كبير تاع مايزينا، والمايزينا تقدروا ديروا حتى 2 مغارف، تعطيكم خفه وتعاونكم كي تجو رايحين تواسوا تروليوه يترولى لكم فاسيلمون. وقد ما شوفوا قد ما خدمتوا هذه الخدمه كامل، شوفوا اذا فسدتوا في الطياب، اذا ما عرفتوش طيبوه ثاني كي اللي ما درتو والو. ثاني هذا من اسرار نجاح البسكوي رولي. شوفوا نوريكم، شوفوا لازم يكون هكا الموس. ها هذه هي تضمن لنا نجاح تاع البسكوي رولي. ها وهبطوا لتحت وطلعوا ها باش الفرينه كامل تتخلط مع البيض مع الزيت هذاك والصفار كلش يتخلط مليح. هنا صاي كي نضمن بلي كلشي راه مخلط. نجيب السنينه تاعي هنا قدامي هكا، نهبط البسكوي تاعي هكاك. انا هنايا قلت لكم درت سنيوه كبيره على بها درت 6 حبات بيض. نتوما الا عندكم سنيوه صغيره استعملوا غير 4 حبات بيض، ديروا 4 مغارف سكر، 4 مغارف فرينه، ومغرف تاع مايزينا، 4 مغارف زيت، ورشه تاع خميره. نقصوا، المهم نقصوا. ثاني كي تكونوا تخدموا فيه هكا في هذه المرحله ما لازمش تكسروه، سيسوه البسكوي رولي لازم تسيسوه كيما البيبي هكا باش ينجح لكم. هو كي يطيب يتكل فيه القماخ خفيف بزاف، بصح في الخدمه تاعو يحب الفشوش كما يقولوا. سويوه كامل باش كي يطيب نيفو سوا. انايا كنت سخنت الفرن على 180، سخنته مليح
والسر الاخر اللي هو في الطياب. قلت لكم انا هنايا سخنت الفرن وكي سخنته مليح دوك كندخلو نقصلو نخليه نهبطو ل 180 على نار متوسطه مع اللي الفرن سخون. هو ما يشدش طياب تم يطيب، لازم ما يفوتش 8 دقائق. 8 دقائق ما لازمش يطيب بزاف، هو كشغل جوست يتحمر لكم ويبقى طري، ما لازمش لكم يتقرمش لكم من الطرف صاي ما هو ما يترول لكمش. هاوليك نحطو يطيب ونعسوه ونقعدو قدامه. الا كان الفرن سخون بزاف قادر يحكم لكم غير 6 دقائق، واذا كان شويه الفرن ناقص حتى 8 دقائق. المهم ما ديباسيوش 8 دقائق. المهم باذن الله يكون طايب. انا نروح نطيبو نعاود نولي لكم ان شاء الله. السلام عليكم. دوك راح نديروا لا كريمه اللي راح نديروها في البسكوي رولي. البسكوي ها وطابل لهنا راني غطيته، لازم تغطوه باش يطلق شويه الندى تاعو باش ما ينشفش ونقدروا نلويوه من بعد. انا نطلع لا شونطي ونحطها في فريجيدير تبرد، نعاود نولي باش نقلب معكم هاد البسكوي. عندنا لا شونطي هذه لا بودر تاع لا شونطي باش تجينا ذوق تاع الشوكولا. يا ديروا كيما انا نديروا مغرف تاع كاكاو، يا ذوبوا الشوكولا ودخلوها شويه تهدو وكي تطلعوها تعاودوا تدخلوها لها في الاخر. انا نروح نطلعها بالباطو ونعاود نولي لكم. ما يقولوا بكم كوبي عاود تمام بصبر. هاي لا شونطي اللي طلعتها، شوفوا كيفاش ثقيله. القاو نتاعها لازم تكون هكذا. انا دوك نحطها في الجدار باش تشد روحها. دوك نجيبوا البسكوي هذا، هاو لو بسكوي هاوليك. كيفاش تعرفوا بلي طاب؟ يبدا يبعد على الطرف، تحسوا بلي راه كيلي صغار تماك تعرفوا بلي طاب. واش ندير دوكا نفرش هذه نفرشها ونحيلو البابي كويسون اللي كنت درتهولو. شوف شحال طري يتلوى فاسيلمون. هاوليك شوفوا شفتوا كيفاش قلبتوه. انا دوك نغطيه وراه دافي، نغطيه هكا ونخليه حتى يبرد. ونعاود نجيب لا شونطي تاعي باش نعمروه بلا شونطي ونروليوه ونديكوريوه كيف كيف. هذا ما نرميش باسكو حنستعملو كي راح نعاود نرجعو فيه نعاود باش نرولي به. نخليه هنا تاني هكذا. نتلاقاو ان شاء الله من بعد كي يبرد لي البسكوي ان شاء الله. هاوليك البسكوي تاعنا بعد ما برد انا حكمته بالفرشيطه درتلو هكا كي نقشر هاد شويه هاد القشره الفوقانيه باه الكريمه تحت الكريمه تاعي تحكم روحها. ماشي بزاف هكذا برك شويه. واللي حبي يدير المعجون يدير. انا هنايا حبيتها بالكريمه اليوم. نتوما اللي حبي يدير المعجون يدير المعجون كيما البسكوي رولي تاع زمان. هنا تحبوا ديروا طرشوا لي بيت دو شوكولا ديروا لوز مكسرات واش حبيتو. من هنايا دوك نبدا نلوي. بسم الله شوفوا معايا. بسم الله هاو البابي اللي نحيتو درتو عاود درتو من تحت باش يعاونني.
شوفوا شحال خفيف تلوى، ما تكسر ما والو. ها شفتوا النتيجه شحال مليحه، شوفوا شحال طري. شوفوا هنايا نورمالمون انا في هذه المرحله واش ندير، نحطو في الفريجيدير باش يحمروا قبل شويه وندير له الكريمه. بس انا راح نخدم ديريكتومون معكم. نجيب الطبسيل هنا نبدا نمشي كامل في الكريمه. ليسي هكا كامل، زياده نحيها، زياده تاع الكريمه نسي نحيها. وتزين نتوما كيما حبيتو تزينوا، تقدروا ديروا الشوكولا من الفوق، تقدروا ديروا مكسرات فريزه كيما حبيتو. ومن هنايا راني وجدتو، انا دوك وجدت هذه باش نخدم بها. شوف كيفاش ندير. بسم الله. عطينا شكل شفاف. شوفوا عندي هاد الوريدات غنحطهم هنا ديكور هكا. ندير هنايا شويه عقاش. انا نحطو الكونجيلاتور يشد روحو شويه. شوفوا نحطو في الكونجيلاتور يشد روحو شويه باش نقدر نقسم لكم الطرف ونعاود نولي لكم. هاوليك لو بسكوي تاعنا بعد ما شد روحو شويه في الفريجيدير. هاوليك دوك حنقطع لكم الطرف باش تشوفوا. بسم الله. شوفوا ما شاء الله. شوفوا نوريكم من الداخل كيفاش جا. هاوليك هاو يبان لكم. هاوليك شوفوا كيفاش مرولي، ما تكسر لي ما والو. نتيجه مضمونه ما شاء الله. مش حيت ندموا عليه. روعه بسكوي هذا خفيف ريشه. هاوليك شوفوا القطعه كيفاش تجي. شوفوا خفيف بزاف بزاف. ما شاء الله. المهم ان شاء الله تجربوه ويعجبكم وترجعوا لي بالخبر، قولوا لي رايكم. واذا عجبكم الفيديو هذا ما تنسونيش بالدعم تاعكم. دوك ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.